عفوا أختي، فقط أسأل من هو الضيف الذي معي؟ الشيخ حميد الهايس، محافظة الأنبار. والله أنا أعتذر وأنسحب من اللقاء، لأني لو كنت أعرف أن الضيف حميد الهايس لم يشارك في اللقاء، فأنا أعتذر وأنسحب من اللقاء. شكرا. دكتور، احنا دا نجري الحوار بطريقة هادئة، وهذا ما طلبته من الشيخ. طبعا ما يقدر يواجه الحقيقة لأنه كذاب وجبان بنفس الوقت. زميلي، بقي لي الكرسي مثل ما هو، وبقي طول الحلقة الكرسي مثل ما هو فارق. هذا كرسي عبد الرزاق الشمري، وبقي اسمه. طبعا لأن ما أعرف أصلا منين، ما يقدر يواجه الحقيقة. خلي المادة مثل ما هي على الشاشة، لا تشيلها. وقادة ما يسمى الاعتصام وقادة غيره. زين زميلي، هذا منو اللي دخل على الهواء؟ من هذا اللي دخل على الهواء؟ زميلي المخرج، هذا الشخص اللي دخل الآن على الهواء منو هذا؟ إذا كان من أتباع عبد الرزاق الشمري اربطه على الهواء. زين. أما احنا كمجتمع عراقي متصالحين، نعم نحن متصالحين ومتفقين. صوته، لحظة شيخ حميد نسمع صوته. خلي يوصل الصوت. لا خلي يوصل الصوت، بلغ ما عوفي كلمتي، عوفني ويا ارعن يا ساقط. انت امام السناعيس، امام زينين المحازم، امام الطنايا يا ارعن، امام الطنايا يا التافه. انت شمر يا ارعن منك، وابوك يفتر يدور تواقيع دا يسجلونه شمري وتبروا منه. شمر متبريه منكم، ابوك يدور تواقيع. والله اكسر راسك، اقطع لسانك يا ساقط يا ابو البنات. انت جبان وعار، ابو المكسرات، انت ساقط اخلاقيا معروف، ابو الملاهي. اشرف منك الملاهي. والله اقطع اللي يرقصن على السياسات اشرف منك ومن جماعتك. اللي يرقصن على السياسات اشرف منك ومن جماعتك. خلقيا. زمر ابنك يا عجوز. والله يعني اتصور، لا بقي الوضع كما هو عليه زميلي المخرج، بس اتصور انت بسز، انت تتجاوز علي يا دبسز. من انت ايها الصايع المتصكع؟ من انت معروف، انت اللي مطبلتي، انت اللي مطهرتي. انا خريج كليه التقنية الطبية، شهادتي اعلى من شهادتك. على عبد الرزاق. رزاق انسان واحد دايح تافه يبحث عن نسبه واصله، ما عندك اصل انت. من انت يا حبيبي؟ بالملاهي اشرف منك يا دبسز، بالملاهي اشرف منك يا تافه، من طاح حظك وحظ شيباتك. ايه هاي المسؤولية كل ما حصل. الملاهي اشرف منك. اللي يرقصن بالملاهي اشرف منك. اللي يرقصن بالملاهي اشرف منك، لان انت مو شريف، انت ناقص ارهابي، بقت حتى فلوس المساعدات. الله يساعد النازحين، والله يساعد المحافظة هاي، والله يساعدك يا عبادي، والله يساعدكم يا شيوخ الأنبار، والله يساعد الدول اللي تريد تجي تدعم الأنبار، والله يساعد الأمريكان اللي جايين يريدون يعيدون إعمار هاي المحافظة. يعني ما أعرف أنا المتلقي ايش يشوف هسه. تعرف عبد الرزاق الشمري هسه ايش سوى؟ وأنا حملة قانونيا كل اللي سواه، ضرب سيارة الSNG البث مال مكاتبنا بأربيل، وش ضرب على زميل المخرج؟ وكسر المكتب وسيارة الSNG والكاميرات. يعني يا دكتور عبد الرزاق، هذا ضيفكم. يا دكتور عبد الرزاق، جبناك بإطار تقعد تحاور، نفهم وجهة نظرك ووجهة نظر الطرف الآخر، نفهمكم أنتم من تريدون تدخلون تسوية تاريخية وتدخلون لبغداد، نفهمكم وانتم تدافعون عن حقوق سنة، اذا انت تريد تدافع عن حقوق سنة ما تقدر تواجه بدقيقتين. ايه اتحمل مسؤولية كلامي انا. اتفاجئ منك بالتعدي وتكسير ادوات المكتب والتعدي على موظفين المكتب بهذه الطريقة، ما نرجعها، هذه مو اخلاق الشيوخ، اخلاق الشيوخ غير شيء، العقل يفهم.